السلام عليكم تلاميذي الاعزاء. ان شاء الله اليوم غادي نشوفوا التصحيح ديال الامتحان التجريبي رقم 2. دونك غادي نبداو ان شاء الله بالجزء ديال الكيمياء اللي فيه واحد التمرين ديال دراسه السماد الازوتي. دونك عندي هاد السماد الازوتي جسم صلب كيتم الاستعمال في الفلاحه، حيث يعتبر عنصر الازوت من بين العناصر الضروريه لخصوبه التربه. يحتوي السماد الازوتي على نشرات الامونيوم NH4NO3 سوليد، وهو كثير الذوبان في الماء، ويكتب التفاعل المقرون بذوبانه في الماء كما يلي، يعني NH4NO3S كيدوب في الماء كيعطيني NH4 بلس NO3-، يعني كيعطيني هذيك الكوب اللي غادي نخدم به. تشير لصيقة الكيس من هذا السماد بالمغرب إلى نسبة مئوية الكتلية لعنصر الأزوت اللي هي X كتساوي 33.5%. نريد التحقق من قيمة X التي تشير إليها اللصيقة. دونك أول جزء غادي نشوفو هو دراسة المحلول المائي نترات الأمونيوم. دونك نعتبر محلول مائي نترات الأمونيوم التركيز ديالو المولي 6 كتساوي 1.2، وعطى قياس الPH هذا المحلول 5.6. دونك هاد المعطيات والامتحان غتلقاو في صندوق الوصف باش تاخدو المعطيات ديالكم. دونك هنا السؤال الأول طلبوا مني أنني نكتب معادلة تفاعل أيون الأمونيوم مع الماء. دونك هنا معادلة التفاعل مع الماء. دونك هنا الأيون ديال الأمونيوم اللي غيتفاعل ليا مع الماء، الأمونيوم هو NH3 والأيون ديال الأمونيوم هو NH4+. دونك هنايا NH4+، عندي هذا هو الكوب اللي عندي، نكتبو هنايا NH4+ و NH3، هذا هو الكوب اللي عندي. دونك هذا غيتفاعل مع الماء H2O، دونك هذا أكو ليكيد، وغيعطيني القاعدة ديالو NH3 مع الحمض H3O+. أكو دونك هذه هي المعادلة ديالي. السؤال الثاني مطلوب مني إنشاء جدول وصفي. دونك الجدول الوصفي الله يرضيكم احترموا الإنشاء ديالو ويكون مزيان باش تاخد النقطة ديالو كاملة في الامتحان الوطني. خمسة ديال الخانات. الله يرضيكم احترموا الجدول الوصفي، كتبوه كيف هو. عندك معادلة التفاعل، عندك هنا الحالة، هنا التقدم، هنا كميات المادة بالمول، الحالة البدئية، الحالة الوسطية، والحالة ديال التوازن. و0 إكس كيدير.
المعادلة ديالي اللي درنا دابا NH4 plus AQ plus H2O liquide كيعطيني NH3 AQ plus H3O plus AQ. دونك هنا كيف العادة هادو مكانوش عندي لأنهم نواتج، دونك معندوش معاملات، راه معروفة هنايا مع الماء. دونك شي حاجة كلاسيكية إكس إكيليب إكس إكيليب. هنايا بإمكانكم الناس تكتبو سي في، كما بإمكانكم تكتبو غير كمية المادة ديال هداك العنصر، والماء كالعادة راه هو وفير. دونك هنايا نديرو سي في، ياك سي في موان إكس سي في موان إكس إكيليب. بإمكانك كما قلت دير غير كمية المادة إلا ما كنتيش عارفها هي السي في، إلا مثلا تلفشي لها مزيان. دونك هذا هو الجدول باش كتاخد النقطة ديالك كاملة مكمولة، كتبو بحال هكدايا بلا ما تبقاو تختازلو فيه وديرو داكشي ديالكم على قد الحال، لا تكتبو كامل ما خاسر والو باش تاخد النقطة ديالك كاملة مزيان. دونك دابا غندوزو للسؤال المولي والسؤال الثالث. طلبو منا التعبير ديال طو. دونك هنايا طو دونك إلا بغيتي طو راه طو كتساوي إكس إكيليب على إكس ماكس. مزيان. دونك دابا تا هنايا باش نخدم على إكس ماكس و إكس إكيليب ساهلين من الجدول الوصفي والمعطيات اللي عندي غادي نجبدهم. مزيان. دونك حسب الجدول الوصفي شنو عندك؟ عندك أن كمية المادة في حالة التوازن ديال H3O بلس كتساوي إكس إكيليب و كتساوي التركيز ديال H3O بلس في في. يعني دابا نتا إلا بغيتي إكس إكيليب هي H3O بلس في في، يعني باينة. دونك إلا غادي نخدمو بها وغنحطوها هنايا. من بعد دابا خاصك إكس ماكس، كلشي كيعرف إكس ماكس راه هي سي في. إكس ماكس هي سي في، هي كمية المادة إلا غادي تبدا بها يعني القصوية. دونك غادي تعوضهم في طو، هي التركيز ديال H3O بلس على التوازن نضربها في في على سي في. غنختازلو في مع في وغادي يبقى ليا التعبير ديالي هو هذا. حنا كنعرفو أن التركيز ديال H3O بلس راه هو 10 أس ناقص بي اش على سي، وندير التطبيق العادي. طو كتساوي 10 أس ناقص البي اش عطاو ليا هو 5.6 والتركيز هو 1 في 10 أس ناقص 2. دونك من غادي تحسبو هاد القيمة في الكالكول ديالكم غتخرج لك 2.5 في 10 أس ناقص 4، وهذا أصغر من 1. وبالتالي الاستنتاج هو أن التفاعل قلنا محدود أو غير كلي. يون الأمونيوم مع الماء تفاعل محدود. دونك دابا غنمشيو نشوفو الجزء الثاني اللي هو باش نحدو النسبة المئوية أو ديك النسبة ديال النسبة المئوية الكتلية لعنصر أزوت في السماد. مزيان. دونك كنديبو عينة من السماد كتلتها ام كتساوي 4 غرام في حجم ديال 2 في كتساوي 2 لتر من الماء، فنحصل على محلول مائي SA. التركيز المولي ديالو هو CA. نأخذ حجما VA كتساوي 20 مليلتر من المحلول SA ونعايره بواسطة محلول مائي SP لهيدروكسيد الصوديوم. دونك عندك NH بلس H موان
التركيز ديال المولي هو سي بي كيساوي 3.أس ناقص 2 مول باغ لتر. فنحصل على التكافؤ عند صب الحجم ديال في بي او كتساوي 16 مليلتر من المحلول اس بي. دونك هنا عندي التفاعل ديال المعايرة، وكنا كنعرفو ان تفاعل المعايرة هو عبارة عن تفاعل كلي، يعني كنديرو سهم واحد في المعادلة ديالي، وهادشي اللي مطلوب مني في السؤال الثاني. دونك هذا الجزء الثاني تحديد نسبة مئوية كتلية لعنصر أزوت في السامع. هنا جوج واحد معادلة للتفاعل. دونك المعايرة ديالها شينا غادي نعايرو هذاك السماد كتلة منو باش بواحد المحلول اللي هو هيدروكسيد الصوديوم. دونك المعادلة خاصنا الحمض يتفاعل مع هيدروكسيد الصوديوم اللي هو قاعدة باش يعطيني قاعدة زائد الحمض اللي هو غيلعب الدور ديالو ديال الماء. دونك عندي الكوب اللي هما هادو، دونك العادة NH 4 بلس أكو مع NH3، وعندي المزدوجة الثانية ديال الماء هو اللي غيكون لعب الدور ديال الحمض زائد اش او هو الدور ديال القاعدة. دونك مزيان، دونك هنايا هاد الحمض هذا غيتفاعل مع دا وقاعدة مع قاعدة. دونك هنايا قلنا NH4 بلس زائد H او موان، لأن أيونات ديال Na بلس أيونات متفرجة أو غير نشيطة مكتدخلش في التفاعل. كنديرو سهم واحد حيت التفاعل ديالي كلي، وهنا كنعوضو NH3 يعني هداك البروطون H بلس تحول لجهة أخرى بلس H2 ليكيد. دونك هذه هي المعادلة ديال التفاعل حاصل أثناء المعايرة. دونك ساهلة بزاف، دونك المعايرة معروفة أنها كتكون في متناول لجميع التلاميذ. مزيان، دونك من بعد قالك حدد قيمة الساعة. جوج. دونك باش نحددو قيمة ديال الساعة غنمشيو للعلاقة الشهيرة ديال التكافؤ. دونك هنا كمية المادة ديال الحمض كتساوي كمية المادة ديال القاعدة، وكنخرج المجهول اللي عندي اللي هو سي ا. دونك علاقة تكافؤ، دونك عندي سي ا في في ا سي بي في بي. المطلوب مني هو سي ا، دونك هنا غنحاول نتخلص من هاد في ا، دونك غنديها الطرف الاخر على شكل قسمة، لأن كنضرب غتولي قسمة. دونك عندي سي ا تساوي سي بي في بي او على في ا، ثم ندير التطبيق العددي ديالي. دونك سي بي عطاوها ليا كتساوي 3.أس ناقص 2 و في بي 16 مليلتر، دونك 16.10 ناقص 3 ومقسومة على في ا اللي هي 20 مليلتر ناقص 3.
دونك نحسبو هادي في كالكول. نشوفو شحال تعطينا. دونك قلنا 3 في 10 ناقص 2، 16 في 10 ناقص 3، 20 في 10 ناقص 3. دونك خرجت ليا 24 في 10 أس ناقص 3. دونك نكتب ليكم هنايا دونك 24 في 10 أس ناقص 3. مور باليتر مننساوش الوحدات 3. دونك مزيان، هذا هو التعبير ديال الساعة والخارج ديالو. دابا غادي ندوزو السؤال الموالي اللي هو 2 استنتج قيمة ديال ان كمية المادة ديال NH 4+ في المحلول SA. دونك بما ان عندي دابا التركيز، دونك نقدر نجبد كمية المادة 2 استنتاج NH 4+. دونك عندي كمية المادة راه كتساوي التركيز في الحجم، وندير التطبيق العددي ديالي. دونك الساعة يلا خرجناها دابا 24 في 10 أس ناقص 3، ونضربوها في الحجم ديالي اللي هو 0. هو 2 لتر. الحجم هو 2 لتر في اللي عندي في المعطيات. مزيان، دونك هادي غتعطيني 48 في 10 أس ناقص 3 مول. دونك دابا بقى لينا السؤال الاخير اللي هو التحقق من هذيك القيمه ديال اكس. دونك انا كيفاش غادي نتحقق منها؟ هما ديجا عطاونا هذيك العلاقه، وغادي نعوض فيها ونشوف شحال غتخرج ليا، واش نفس القيمه ولا ماشي نفس القيمه. دونك السؤال الاخير 2/4 تحقق قيمه اكس. دونك اكس كتساوي، عطاونا العلاقة هي 28 في كمية المادة ديال NH4+ مقسومة على الكتلة. دونك حنا غندير التطبيق العددي ونشوفو واش نفس النتيجة اللي غتخرج لينا. دونك 48 في 10 أس ناقص 3، والكتلة راه عطاوها لينا هي 4 غرام. دونك 4. نشوف واش هادشي اللي غيخرج لينا. مزيان، دونك عندي 48 في 10 أس ناقص 3 مقسومة على 4. دونك هادي خرجت ليا 0.336. دونك هادي 336. إلا بغينا بالنسبة مئوية غنضربوها في 100. دونك هاد النتيجة هادي نضربوها في 100. دونك خرجت ليا 33.6%. دونك 33.6%. دونك هاد النتيجة هادي كيف كتلاحظوا راها قريبة من داكشي اللي عطاوني فاش في المعطيات. قالك إكس كتساوي 33.5%.
دونك انا خديت فاصلة ستة هما عطاني فاصلة خمسة، دونك راه نفس النتيجة. دونك بالتالي تحققنا من القيمة ديال هذيك اكس اللي كاينة في اللصيقة. دونك هادشي اللي كاين في التمرين ديال الكيمياء. دابا غادي ندوزو التمرين ديال الموجات.